ماما صار لي ساعة أدرسك لا تشلع قلبي، المي ما بي لا طعم ولا لون ولا رائحة. هذا جني مو ماي. شنو جني وليدي؟ شوفي ماما، هذا بيدي بطل الماي، شوفيه بارد ومجرش وحلو. ولك هي هاي صفات الماي لو صفات أزبري؟ شو انطيني هذا بطل الماي خل أشرب، نشفت ريقي. تفضلي ماما، هذا بارد ومجرش وحلو. شنو هذا الماي؟ مو طبيعي، يخبل. طبعا يخبل، هذا ماي الخليج، يبرد القلب ويبرد الريج. ماي الخليج؟ جايبيه من الخليج؟ لا لا لا، هذا انتاج شركة درة الخليج، وهاي الشركة بالبصرة. بالبصرة؟ اي بالبصرة. شو دخليني اشرب؟ اوفيش، يبرد صدرك ويبرد قلبك ماي الخليج. طبعا معظم الشركات الأجنبية والعراقية بالبصرة تستخدم هذا الماي. شو دنطيني خل أشرب بعد. ماما شنو أنت راديتر؟ خلصت البطل. ولك انطيني عنوانهم وتليفوناتهم بسرعة قبل لا تصعد الحماوة، أقصد لا أموت من العطش. العنوان البصرة، طريق صناعية حمدان، للاتصال والاستفسار 07710856714 و07812521677. ماي الخليج يبرد القلب ويبرد الريج.